Hi بنات، شلونكم؟ اليوم الفيديو راح يكون فيديو كلش حلو، راح يكون على مشترياتي المدرسية واخيرا، وهذا راح يكون احلى فيديو بفيديوهاتي. راح اقول لكم طبعا المشتريات راح تكون قديمة وجديدة، راح اقول لكم يا هي القديمة ويا هي الجديدة. اول قسم راح ابدي به قسم الدفاتر. اول شي اشتريت هذا الدفتر، هذا ينفتح من هنا، طبعا انا ما راح اطول الفيديو. وهذا ثاني دفتر اشتريته، وثالث دفتر راح يكون هذا، ثالث دفتر اشتريته، ورابع دفتر هذا، وهذا خامس دفتر، وهذا سادس دفتر. طبعا هاي السنة انا رحت للسادس ابتدائي، بس يعني ما اشتريت كل الدفاتر، بعد ما مجهزة الجلادات والدفاتر، ويمكن اكو اشياء ناقصة بالمشتريات المدرسية. واشتريت هذا الملف هذا، وهسه الملصقات هاي هي. طبعا الملصقات راح اسوي لها فيديو اخر. واشتريت ايضا هاي المحفظة بها جيب من هنا، وهذا وهذا، وهاي ثاني محفظة هيك تكون بها جيب من هنا، هاي طبعا قديمة. واشتريت هذني الوان الماجيك بيهن 36 لون، هذني ابويا جاب لي اياهن. واشتريت ايضا هاي الالوان الخشبية، بيهن هاي مساحة وقلم، كلش حلوات وكلش عجبني. واشتريت هذا الابرو بكل الالوان تقريبا، هذني الوان البيبي. واشتريت هاي الهندسة. واما الاقلام فما بعدني ما مشترية، عندي هذني قديمات بس تقريبا بيهن كل الالوان، هذني بيهن كل الالوان. واشتريت هذا الظرف، ظرف هيجي كلش حلو. اما المساطر فاشتريت هاي المسطرة وهاي المسطرة وهاي هيجي تصير، وهذني عاديات. واشتريت قلمين سبورة من النوعية الزينة طبعا. واشتريت هذني اقلام الجاف، ازرق واسود وازرق وهذا وردي، هذا طبعا كلش زين وكلش حلو بالكتابة. اما الاقلام فاشتريت هذني الاقلام، اشتريت من ثلاث نوعيات، من هاي النوعية هيك تصير، ومن هاي ومن هاي. ذني النوعيات اللي اشتريت منهن كلهن اصليات وكلش زينات طبعا. هذني هن 12 قلم. واشتريت ايضا هذا قلم السبورة اسود واحمر. واشتريت ايضا هاي الملصقة، ملصقة كلش حلوة مال strawberry. اما هسه فراح اراويكم المساحات والمقطاطات. اول شي اشتريت هذني المساحات الثلاثة، هاي بنفسجية ووردية وصفرة، هذني طبعا النوعية الأصلية كلش زينات. والمقطاطات أيضا اشتريت ثلاثة، هاي واشتريت هاي وهاي، هاي نوعية كلش أصلية وكلش عجبتني. هذني ثلاثة وثلاث مساحات أيضا. واشتريت أيضا هذني الأكياس الثلاثة كلش عجبني وشكلهن حلو، أي شي أضطر أخلي بيهن، يعني اي شي ممكن اخلي بيهن صغار وحلوات. وهاي هي كل مشترياتي المدرسية، ان شاء الله تعجبكم. صح اكو اشياء شوية ماكو، يعني الجلادات ماكو، بعد دفاتر لازم احتاج همينة ماكو، الاقلام عندي اقلام هذين الملونة قديمات. ان شاء الله اذا يخلصن اسوي فيديو على المشتريات الاخرى من المشتريات المدرسية. وطبعا الحقيبة المدرسية راح اسويها فيديو لاخ. والملصقات يعني اللزقات هم راح اسوي لهم فيديو لاخ. وهاي هي كل المشتريات المدرسية، ان شاء الله تعجبكم. لا تنسون تحطون like. Bye.